أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا
الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه
الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه
الحي-القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي-القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي-القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي-القيوم